السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم حسن العمراني من مجموعة ديال فري فور المغرب. إن شاء الله الهدف من هذا الفيديو فيديو جديد من السلسلة ديال الفورماسيون ديال لو جي ال بي. غادي نشوفو كيفاش غادي نكونفيغورو غادي نديرو كونفيغوراسيون دي زيتيليزاتور. هنايا الهدف من هذا البروميير فيديو غادي نقسم هاد مجموعة ديال سو فورم دو فيديو كيفاش غادي ناجوتيو دي زيتيليزاتور او نيفو انترن، سيتادير غادي نستعملو دي زيتيليزاتور اللي خشيو في لا باز دوني لوكال. والفيديو الثاني غادي نشوفو كيفاش غادي نريكوبيريو دي زيتيليزاتور انطلاقا من واحد لاكشيف دايركتوري، سيتادير لي زيتيليزاتور اللي اونجستري عندنا في لاكشيف دايركتوري بواحد لو مود باس اللي كاين او نيفو لاكشيف دايركتوري، هادو كيفاش غادي انتيغريهم او نيفو ديال جي ال بي. فوالا فوالا غادي ندخلو بجي ال بي دونك المود ادمينستراتور اوب. الا بغينا اجوتيو دي زيتيليزاتور سميتو انترن. Alors là, on a ajouté des utilisateurs internes. Donc, configuration. Donc, Donc, administration, pardon, utilisateur. Donc, on a un administrateur utilisateur. Donc, normalement, on a c'est que on a l'utilisateur qui GLPI normal post en ligne au tech. Alors, on a un au niveau de GLPI pour la première fois. La pression à quand tu voulais supprimer le fichier qui est mis في واحد الريبرتوار سميتو GLPI لا واحد الريبرتوار GLPI /install. Ou le fichier smission install.php. Donc pour des raisons de sécurité, il faut supprimer le fichier d'attaque. Donc en fait, il faut pour des raisons de sécurité, il faut changer le mot de passe des utilisateurs. Donc on va voir comment changer le mot de passe des utilisateurs. Par exemple, il faut changer le mot de passe du GLP à des GSBRK. Donc ce qu'il fait, غادي يجي يشبرك عليه وغادي يخرجك نيشان في هاد الانترفاس هادي وغادي يشونجي المود باس هادي وهادي. دونك سيبوزون نتا بغيتي تدوز من هاد الانترفاس هادي، دونك غادي تجي نتا ليوتيليزاتور، غتلقى نتا لي زيتيليزاتور اللي عندك هنا او نيفو انتر، هوب غتجي تبرك على جي ال بي هنايا اخي الكريم اختي كريمه. دونك انا جيت تحدد المود باس، هاهي داك انا المود باس وهنا كونفيرماسيون ديال المود باس. دونك هنا قالك لونغور مينيمال دو مود باس قالك هي 8. Le mot de passe doit contenir des chiffres minuscules, majuscules et symboles. Donc voilà, on va respecter ça. Donc on a dit le GLPI, j'ai les barres à la gare. Donc voilà, donc à chaque fois j'ai oublié le mot de passe. Hop. Ah, mais touche donc il y a dit hop. Donc je vois que j'ai oublié le mot de passe هذا. دونك بالفعل قبلونا. دونك احترم سميتو الخصائص ديالو. دونك انا خصني يكون شيفر مينسكول ماجيسكول اي سامبول. دونك فوالا انت تقدر سميتو خصك واحد اون توكا خصك تحترم وحده من جوج، يعني خصك دير ماجيسكول ابري سميتو تبع سميتو بشي حاجه. دونك سكيف خصك تحترم ضروري وحده من هاد الاشياء، سواء دير سامبول سواء دير شيفر ولا ماجيسكول ولا مينسكول. دونك اون توكا انا موا جينيرال مو باس افيك ماجيسكول. دونك سكيل في سي كنت بغيتي تحيد هاد ليوتيليزاتور هذا، دونك غتجي لهنا ميتر ا لا كورباي. اوكي دونك انا متر على كورباي سو. واحد الحاجه جد مهمه اخي الكريم اختي كريمه. دونك حنايا كيفاش غادي نجوتو دي زيتيليزاتور او نيفو لوكال. دونك لو بغيتي اجوتي دي زيتيليزاتور او نيفو لوكال، دونك غتجي تلقى هنايا دونك غادي دير اجوتي يوتيليزاتور. دونك اخي كريم اختي كريمه، دونك هنايا ايدونتيفيون غادي تعطي ليدونتيفيون باغ اكزومبل تقول له ادمين ياك. دونك نون دو فامي تقول له سيدي ادمين جي ال بي. دونك المود باس تعطيه شي مود باس. Donc هنايا hop. Donc هنا active oui. Donc valide depuis بغيتي اجوتي ما بغيتيش اجوتي ما تاجوتيهاش. دونك هنا بغيتي اجوتي سميتو ادريس دو ميساجري. دونك هنا غادي تجي واحد الدور مهم باش غادي تعرف سميتو الدور ديال لادريس دو ميساجري. اوكي سو هنا بالنسبه لي كاتيجوري. دونك هنا الا كنتي انت عندك دي كاتيجوري يمكن لك تكلاسي سو دي كاتيجوري. دونك انا بغيت اجوتي لي زانفورماسيون بالنسبه للتيتر خلي كان عنده شي تيتر بغيت اجوتي. وهنايا واحد الدور مهم خصك تحدد له سميتو شنو هو البروفيل ديالو. الوغ الا بقيتو عاقلين دونك حنا غادي نجيو دابا حنايا لهنايا تك اتوندي. دونك واحد اللعيبه ما بقيتش عاقل عليها شو سميتها لي بروفيل. بالنسبه لي بروفيل دونك هنا بالنسبه لي بروفيل دونك هو نورمالمون لي تيب دو بروفيل اللي تياخدو باغ ديفو اللي هو باغ ديفو. دونك اللي هو السيلف سيرفيس. اوكي دونك هو السيلف سيرفيس اللي هو بروفيل باغ ديفو. دونك سكيل في انت اخي الكريم اختي كريمه ملي غادي اجوتي واحد لوتيزاتور اوتوماتيكمون غادي ياخذ واحد لو سيلف سيرفيس اللي هنا هو البروفيل باغ ديفو. سكيل في سي كنت بغيتي تعطي هذا ادمين. دونك انا بحال جي ال بي دونك هو غادي ندير له بحال هكا سوبر ادمين. اوكي سو غادي دير لي سوبر ادمين بحال هكا. دونك هو اللي كان عندك دي زونتيتي غادي تحطو دي فري دي
alors route entité après سميتو غادي يدير ليه ajouter. Donc c'est bon, donc on a ajouté l'utilisateur admin GLPI. Donc admin GLPI اللي هو عنده l'habilitation donc اللي هو في super admin. Donc voilà, donc après سميتو هنايا غادي يعطيك جميع les informations على هاد l'utilisateur admin GLPI. donc bien sûr حنا بوسكو حنا ما دايرين حتى شي حاجه. الوغ هنا الا بغيتي تبدل يبدل هاد الانترفاس ديالو بالالوان كذا هادي. دونك كله ممكن له يردها او نيفو بيرسونيل، ممكن له يردها سميتو ممكن له يردها او نيفو بيرسونيل. باغ اكزومبل انا تندخل بهاد الانترفاس زرقاء، ممكن له هو يردها مثلا حمراء ولا خضراء ولا شي حاجه بحال هكا. اوكي بيان سور هو الا كان شي يدير شي سانكرونيزاسيون مع شي باز دو جي ال بي ولا شي حاجه، دونك هنايا يمكن له الوغ حنايا او نيفو ديال شاك هاد لي زانترفاس هادي يمكن نشوفو جميع لي زانفورماسيون، كي نشوفو جميع لي زانفورماسيون او نيفو ديال هاد ليوتيزاتور. الوغ لي تيكي اللي كريي، لي زيليمون اللي تيجيريهم، الا كان داير شي ريزيرفاسيون ولا شي حاجه، دونك انسي دو سويت. دونك انا الا ديكونيكتيت بحال هكا هوب، دونك غادي نكتب انا ادمين، نكتبو مود باس دونك ça. Donc غادي ندير انا انفويي. دونك فوالا انا دخلت سميتو المود سميتو المود ديالي. دونك انا بيان سور انني انا افيكتيت بالنسبه لهاد ليوتيليزاتور هذا، دونك افيكتي لي شي ليه لو دروا ديال سوبر ادمين. دونك فوالا دونك ها هو كيما تشوفوا اخي الكريم اختي الكريمه، دونك عنده جميع لي زانفورماسيون. دونك الا مشيت انا بغيت نبدل يعني هاد ليوتيليزاتور هذا اللي هو ادمين، دونك بغيت نبدلو سميتو لي دروا ديالو. اوكي بغيت نبدلو لي دروا ديالو. الوغ بالنسبه لهنايا دونك هنا غادي تجي لهنا الابيلاسيون. اوكي دونك هنا تلقى لنا سيلف سيرفيس. دونك كيف قلت لكم انا هو تلقى انه سيلف سيرفيس، دونك انا غادي نحطو سيلف سيرفيس. اوكي دونك سيلف سيرفيس غادي ندير له اجوتي. دونك غادي نسوبريمي هذا هوب لا دونك هوب سوبريمي ديفينيتيفمون ندير له انفويي. دونك هادي الوغ ما بغاش حنا حيدنا الاخرى. داكور اتوندي دونك غادي نحطو حنايا نحطو ليه سيلف سيرفيس. حنا ما غادي نحطو ليه سيلف سيرفيس. دونك غادي نحيدو سوبر ادمين هوب دونك فوالا. دونك غادي نديكونيكتاو وغادي تشوفوا الفرق ما بين هاد الانترفاس هادي والانترفاس الاخرى. اوكي دونك غادي دير ليه ادمين كوم سا، غادي دير ليه اخي الكريم اختي الكريمه نعطيو له المودباس ديالو كوم سا. كيما تشوفوا فوالا الانترفاس مبدلاش. دونك هنايا ما بقاش عنده لا خصو يبغي يكري سولمون تيكي، ولا بغا سميتو يشوف لي تيكي اللي كنكرياهم ولا شي حاجه، ولا شوف ندير ريزيرفاسيون، ولا شوف فوا كيسيون ليا اف هكا. دونك فوالا هذا كان هو الدرس ديال اليوم بالنسبه للدرس ديال اليوم. دونك شفنا كيفاش كريو يوتيليزاتور وكيفاش نعطيو لي زوتوريزاسيون. دونك الا بغيتو سميتو غادي نديرو ان شاء الله واحد الفيديو جديد على فقط عن اون فا لو ديديي سولمون بور لي زوتوريزاسيون. دونك الفيديو الجاي غادي نشوفو كيفاش اون فا كريي des utilisateurs غادي نجيبو نطلق من واحد لا باز دوني اللي كاينه au niveau de l'Active Directory. Donc voilà, je vais me déconnecter. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas. Donc voilà, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.